السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن السعال، الكحة. الشتاء داخل علينا، حاجة من الحاجات الملازمة للشتاء الكحة. إذا كنت تعاني من السعال، خاصة إذا كنت قد أصبت به لعدة أسابيع أو أكثر، فمن المحتمل أن يكون هناك سبب يستحق المراجعة. في الغالب بيكون السعال سببه نزلة برد أو حساسية أو مشكلة في الجهاز الهضمي أو حتى مرض. في معظم الأحيان الأمر مبيبقاش خطير، لكن أحيانا بتبقى فيه علامات حاجات تانية مع السعال أو الكحة بتخلي الموضوع مقلق. إيه أسباب السعال؟ 1. تلوث الهواء. الهواء الملوث بمواد كيماوية أهمها ثاني أكسيد الكبريت، أكسيد النيتريك، التراب، الغبار، العفن، كل ده ممكن يعمل لك تهيج والتهابات في الشعب الهوائية وتبدأ تشتغل كحة. لذلك لو حضرتك استخدمت مرشحات خاصة في وحدة تكييف الهواء، أو حضرتك لبست القناع من أول ما تطلع من البيت، أو لبست القناع وأنت داخل شغلك، القناع ده هيكيك من كل الأتربة والتراب والعفان اللي ممكن يعمل لك مشكلة، بل ممكن يعمل لك سرطان. نزلات البرد، الكومن كولد، برد نتيجة عن فيروس. الفيروس ده بيدخل من الفم أو العين أو الأنف مع قطرات صغيرة من الهواء. واحد بيعطس أو يكح يطلع مع العطس أو الكحة ملايين الفيروس. حضرتك ماشي جنبه تاخد واحد تلمس مثلا وانت بتفتح الباب، تيجي لامس الفتحة بتاعت الباب وهي عليها الفيروس، تسلم على واحد وايديه متلوثة بالفيروس. المهم ان الفيروس بيوصل لك، اول ما بيجي لك بتلاقي يعني 3-4 ايام شوية عطس، شوية سعال خفيف، حرارة خفيفة ما تعديش 37.5 38، يومين 3 وبتخف وتبقى زي الفل. لو الموضوع طول اكتر من اسبوعين، لا ده ما عادش برد، ده في حاجة تانية. الانفلونزا تماما زي البرد، فيروس بيدخل من الحلق او الانف يوصل للرئة، يبدأ العطس والكحة. مين اللي يفرق الانفلونزا عن البرد؟ الزكام والحمى الشديدة وقشعريرة تحصل في جسمك، سيلان من الأنف، العطس والسعال والحمى، ده اللي بيفرق بين الانفلونزا العادية والبرد. التنقيط الأنفي الخلفي، بوست نيزل دريب، جسمك بينزل كتير من المخاط ده بيرجع للحلق، مش بينزل من مناخيرك من قدام، بيرجع لورا. البلغم اللي نازل لورا ده ممكن ينزل لك ميكروبات معاه، ممكن يعمل لك التهاب او حساسية. التهاب الدكتور هيعالج ويدي مضادات حيوية، حساسية هيدي ادوية للسيطرة على الحساسية، وممكن يديك شوية حقن للحساسية عشان ما يحصلش تاني مشاكل في الجيوب الأنفية أو في الحلق من فوق. الربو، حساسية الصدر، البرونكال أزمة، اللي بيحصل إن فيه صدر مجنون حساس جدا. في الوضع الطبيعي هو صدر عادي، عندما يصاب بيه شوية برد، شوية تراب، شوية عفرة، شوية دخانة، حبوب اللقاح، ده أحيانا بيجي مع التمارين الرياضية وأحيانا بيجي مع الإجهاد، يبدأ الشعيرات الهوائية تيجي مقفولة، مريض ياخد نفس ومش عارف يطلعه. ده بيحتاج علاج، بياخد مضادات حيوية، لو في ميكروب بيدي موسع للشعب، مذيب للبلغم، ممكن يدي علاج بين الفترات، ممكن ان اليومين دول دلوقتي كله بيدي بخاخات لانها بتشتغل بسرعة جدا وبتدي فايدة بسرعة جدا. التهاب الشعب الهوائية الحاد، الاكيوت برونكايتس، تؤدي عدوى منطقة الحلق
والأنف والرئة إلى التهاب أنابيب الشعب الهوائية. التهابات من الحلق، التهابات من الأنف، توصل للخراطيم الصغيرة، الشعب الهوائية الصغيرة اللي بتدخل الهواء من وإلى الخارج. بيحصل كحة جامدة، سخونية عالية، مخاط سميك وملون، ممكن تقعد أسابيع. ارتجاع المريء، جاستروسوفاجيال ريفلكس ديسيز. يحصل إيه؟ يحصل إن دخلة المريء إلى المعدة واسعة شوية. المعدة حامض، المعدة الجزء الوحيد في جسمك اللي حامض، بقية جسمك كله قلوي. الأكل مع شوية حامض من المعدة يطلع على المريء، يعمل تهيج في المريء، مريء يلتهب. التهاب المريء يعمل صعوبة في البلع، وممكن يعمل لك كحة جافة. بعد التغييرات في نمط حياتك مع بعض الأدوية ممكن العملية تتحسن، ما تحسنتش ممكن تحتاج إلى جراحة. الالتهاب الرئوي، العرب بيسموها ذات الرئة، الأجانب بيسموها نمونيا. عندما تصيب البكتيريا أو الفيروسات أو حتى الفطريات رئتك، تجعل الأكياس الهوائية بالداخل مليئة بالسوائل أو القيح. بتلاقي الصدر من جوه، الرئة من جوه عبارة عن خزان مية، بيعمل سعال مع مخاط كثيف. بتلاقي حمى، قشعريرة، صعوبة في التنفس. الدكتور ممكن يديك مضادات حيوية لو كانت سببها بكتيريا، بيديك أدوية للسعال، أدوية تعالج الحمى والألم، أو لو الموضوع ساء ممكن يدخلك للعناية المركزة. مرض انسداد الشعب الهوائية المزمن، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديسيز. الاسم ده بيطلق على مجموعة من الحالات، بما في ذلك انتفاخ الرئة اللي بيسموه انفيزيما، التهاب الشعب الهوائية المزمن. الشعب الهوائية الرئة بتتحول لعبارة عن حاجة زي السفنجة. تليف الحويصلات الهوائية، انسداد في الخراطيم بتاعة الهواء، الشعب الهوائية الصغيرة تبقى الرئة بالظبط عاملة زي السفنجة، لا قادر ياخد نفس ولا قادر يطلعه. العلاج بيديله حاجات موسعة للشعب الهوائية. التدخين لازم، لو كان بيتأخر لازم يوقف التدخين. تغيير في نمط الحياة، الحركة والعمل مش هيبقى صعب معاه، محتاج بخاخة أو حتى أسطوانة أكسجين تبقى جنبه. موضوع صعب جدا موضوع الأوبستراكتيف بالمونري ديسيز ده. السؤال الديكي اللي هو الأوبن كاف، أطلق عليه السؤال الديكي ليه؟ حضرتك لما تكح بين الكحات بتاخد صوت بيبقى عامل زي صوت النقيع بالظبط. شفت الديك لما يصح اهو صوتك بيبقى زي الديك كده. العاء في الغالب بيبدأ في منتصف الليل، شوية كحة نص الليل والصبح تلاقي لو ولد كبير شوية يقول لك أنا حاسس إن في حاجة مكلبشة في رقبتي، مش قادر. الشعب الهوائية عند الأطفال طويلة ورفيعة، أي التهاب يعمل لها تضخم تتقفل أكتر ما هي مفعولة. ده أحيانا بيحصل انسداد تام وبيتعمل فتحة للقصبة الهوائية يدخل منها الهواء. الغريب في الموضوع إن إحنا كلنا أخدنا تطعيم للميكروب ده، ومع ذلك ما يزال نشوف حالات سعال ديكي إلى اليوم. يا إما إحنا التطعيم مأثرش فينا، أو إن وزارة الصحة جايبانا تطعيم بايظ. توقف التنفس أثناء النوم، obstructive sleep apnea. إيه الموضوع ده؟ يعني أكتر الأعراض بتاعته الشخير هو أكثر أعراض هذه الحالة شيوعا، وممكن يحصل شوية كحة وحضرتك نايم. إيه اللي بيحصل؟ ترتخي عضلات حلقك أثناء النوم، العضلات ترتخي شوية تغلق مجرى الهواء، تنفس صعب جدا. طبيب قد يوصي بآلة
تسمى ضغط مجرى الهواء الإيجابي المستمر continuous positive airway obstructions. الآلة دي بتدخل الهواء بضغط عشان يقدر يدخل للمجرى الهوائي بتاعك وحضرتك نايم، وإلا ممكن تموت وحضرتك نايم. الموضوع بيبقى أحيانا صعب. الأدوية، بعض الأدوية ممكن تعمل كحة، أشهرها الإيس انهبيتورز، مثبتات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين. الدواء ده من كل 5 حالات بتاخده حالة منهم بيحصل لها كحة، وأحيانا بتكون جافة أو معاها مخاط. لو الأنجيوتنسين انهبيتورز عملت لك كحة، ارجع للدكتور بتاعك يخليه يغير لك الدواء. كسور القلب heart failure، يحدث هذا عندما تضيق الشرايين بتاعت جسمك أو ارتفاع ضغط الدم. القلب بتاع حضرتك عامل زي مضخة، المضخة دي بتعمل تحت ضغط 120/80. الضغط بتاع حضرتك بقى 160 180 200. عشان القلب يضخ نفس كمية الدم اللي بيضخها لازم يحتاج قوة جامدة علشان يقدر يطلع نفس كمية الدم. مع مرور الوقت بيحصل تضخم لعضلة القلب. التمرين وتضخم العضلات في كل حتة في جسمك كويس، تضخم العضل كويس ليك إلا عضلة القلب. ليه؟ لأن حضرتك العضلة بتتضخم، الأنسجة بتزيد، لكن الدم اللي واصل لها، الشريان اللي بيوصل الدم لعضلة القلب نفسه ما بيزيدش. يبقى انت قاعد عندك أنسجة مش لاقي أكسجين، مش لاقي أكل. عشان كده تضخم عضلة القلب مصيبة سودة. حضرتك لازم تعالج السكر، تعالج الضغط، تعالج الكوليسترول، تظبط وزنك عشان الدنيا تمشي على خير. أخيرا سرطان الرئة لان كانسر. يمكن أن يكون السؤال، وخاصة السؤال اللي معاه مخاط والمخاط فيه دم، بتلاقي حضرتك ألم في الصدر، صداع، صفارة، شخليلة، فرقة حسب الله شغالة في صدرك، منتش قادر تاخد الهواء وتطلعه. السرطان يعني ممكن يعالجه كيماوي، ممكن يعالجه بالإشعاع، ممكن يعالجه جراحي. لكن ما زال سرطان الرئة من أخطر أنواع السرطانات على الإنسان. أتمنى أنكم تكونوا استفدتم بحاجة. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.